السلام عليكم، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اموركم، احوالكم، دنيتكم؟ ان شاء الله تكونون بصحة وبسلام وخير يا رب. واليوم جايكم مقطع ببجي موبايل، اقوى مقطع بالعالم، واليوم راح يعجبكم المقطع. شوف شوف شلون جلد، راح اجلد جلد مو طبيعي، يعني جلد شو اقول لكم. كنت الان صار قتلت واحد، انه قطعت التصوير. هسه هنبدي اقتل بعد، بس المشكلة ما جاي القى واحد. الله الله، مشكورين. وينك؟ سند الميكا جلدني بعد وما جاي القاه. بسم الله، بس كون القاه. وراي وراي، وانا شوفون وين ارمي، نسيت هذا. بس خليني هي البندقية. جلدتك، بعد شو تريد؟ مشكورين سكار الزينة. بعدين استخدم هذا، خلينا ناخذ ذيك السلاح اقوى، خلينا ناخذ هاي السلاح. انا صراحة ما اعرف الاسلحة، عجبتني. يلا خلينا نروح. اي دروب ما شاء الله نزل يمي اليوم جلد. اوه شوفوني نسيت السكار، نسيتها، خلينا ناخذها هاي السكار. اي وايد هذا السلاح. ايه خلينا اركض يوم اجلد اليوم. ايه هذا الدروب، بس كون ما حد جاي لي، كون لا من جماعتي لا من هاي زين، بس كون ما حد ماخذه. اوه ما شاء الله. اوه. لا بس انا ابدله بالسكار. وقف هنا، انا السكار. هاي لقيت السكار. بدل الحشيش. خلص البندقية، شوفوني حرامات، خلصت البندقية وانا ما رامي شي. لا الأنفور، شغلة الأنفور أحسن من السكار عندي. أخذ الأنفور واشرد. يكون هنا اكو سيارة قريبة من هنا، أخذها. شوفوني ميتت. يلا خلينا نعيد اللعبة هسه مرة ثانية، بس خلينا انزل المستودع لان انا تو منزلها صراحة. موافق، خليها تتنزل.